السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا كامل بخير متتبعينا من 58 ولاية. مرحبا بكم في قناتكم وفي صفحتكم ومن محلكم أثاث الثقة. بعد ما شفتوا رايدا 1 ورايدا 2، اليوم جيناكم برايدا 3 اللي هي le même modèle تقريبا ولكن في la couleur blanc. donc نبداو نشرحوها مع بعض. الحاجة الاولى اللي راح نبداو بها هي le lit. Le lit كيما عودناكم في la taille standard 1m90 sur 1m60. Le grand dossier راهو بال capitonné encadré en bois rouge، le petit dossier كذلك يعني نفسه بال capitonné encadré en bois rouge. كيما راكم تشوفوا la finition magnifique. ننتقلوا الان les côtés تاع le lit تاعنا، راح نصيبوا les tables de nuit. Les tables de nuit راهم هابطين للارض، فيهم un seul tiroir en poignée magnifique، design شباب، design simple، design classique، قاعدة زجاجيه في اللون الاسود ودائما ب rail télescopique، ouverture facile، bien bien finie. ونروح نشوفوا الان la coiffeuse. La coiffeuse نفس la coiffeuse اللي شفناها في رايدا 1 ورايدا 2، 3 tiroirs plus pouf encastré، وهذه هي الحاجة اللي راح تميز la chambre تاعنا عن باقي غرف النوم. Rail télescopique، ouverture facile بالنسبة الكامل les tiroirs تاع la coiffeuse. اما بالنسبة للبوف تاعها راهو encastré، يعني جاي داخل la coiffeuse، يعني حاجة pratique، حاجة اللي شفناها في العديد من غرف النوم في الاونة الاخيرة واللي راهي tendance. بالنسبة la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها فيها deux portes à panneaux، une porte avec miroir. بالنسبة les portes à panneaux فيها هذاك le design avec des miroirs كيما راكم تشوفوا، plus le motif اللي راهم مكمل مع هذيك ال miroir حتى الفوق en noir، يعني la chambre اللي راهي تناسق ما بين اللون الاسود واللون الابيض. بالنسبة لل porte تاع ال milieu راهي كامل avec miroir، ال miroir تاعها راهي كبيرة، يعني des espaces كبير من la porte تاعنا. بالنسبة للتقسيم الداخلي تاع la chambre راح نصيبو 4 étagères sur la gauche، 4 étagères sur la droite، étagère في ال milieu plus espace pour la tringle، يعني التقسيم الداخلي standard اللي تعودنا عليه. هذه هي la chambre رايدا 3، يعني la chambre رايدا الى حد الساعة شفناها في la couleur noire، في la couleur marron، وهذه المرة راهي جاتنا في la couleur blanc. Donc مرحبا بكم كامل. بالنسبة للسعر تاع هذه الغرفة 14 مليون 800، 14 مليون و 800. النقل والتركيب راهو مجاني ل 58 ولاية، يعني وين ما كنتوا توصلكم la chambre تاعكم. Donc للحجز او الاستفسار ما عليكم غير تتواصلوا معنا عبر الارقام اللي راهي ظاهره اسفل الشاشة. مرحبا بكم في اي وقت، اثاث الثقة دائما في الخدمة، وانا ما بقى غير نقول لكم ربي فرقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.